السلام عليكم شير ايكونوميست كاملين، مرحبا بكم في كازا بالفيزا. معكم امين نصر الله في حلقه جديده. في كل ما عنده علاقه يعني بال سي بي في ادوكاسيون، سيتادير لو فولي ادوكاتيف ديال كازا بالفيزا. الوغ من خلال لي فيديو اللي سبقوا هادو تعرفنا على بزاف الامور فيما يخص علم التسويق، الاقتصاد المالي. واليوم ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم واحد الاكسبرسيون كي تري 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 اوتيل اي امبورطونت بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا الابحاث في كل ما عنده علاقه بلو ماركتينغ. الوغ اليوم غادي نقول لكم واحد الاكسبرسيون وغادي نحاول نشرحها لكم يعني بطريقه اللي هي جد بسيطه ان شاء الله. الوغ كنقولوا بان لو ماركتينغ ne crée pas le besoin mais il modifie le désir. Alors هاد الاكسبرسيون تنسمعوها حنا بزاف في الماركتينغ، ولكن شنو تنبغيو نعنيو بان لو ماركتينغ ne crée pas le besoin mais il modifie le désir. alors اول حاجه حنا كنعرفوا بان الماركتينغ يعني التسويق كيتمحور فيما عنده علاقه باش بلي زيتاب كي بيرميت ا اون انتربريز، يعني لي زيتاب يعني المراحل اللي كتخلي لواحد المقاوله انها دير واحد الدراسه معمقه في واحد السوق معين بالنسبه للمستهلكين، وتشوف فين عندهم هذاك النقص، وملي غتشوف هذاك النقص فين كاين غتعطيه واحد الحل لهذاك النقص ديالو، عباره عن خدمه او عن منتوج باش يلبيو الرغبات ديال هذا المستهلك هذا. اون فوا كيولي ان كليون هنا كتدخل في واحد النطاق اخر، كتحاول دير لا بوليتيك دو فيديليزاسيون، كتحاول تفيديليزي سيتادير انه تخلي عندها الكليان ديالها لو بلو لونطون بوسيبل. مي اليوم كيف ما قلت لكم غنشوف معكم لو فولي ديال هاد ليكسبرسيون كي تري امبورطونت في لو دومين ديال الماركتينغ. الوغ كنقولوا بان الماركتينغ ne crée pas le besoin. شنو هو ان بوزوان؟ ان بوزوان يعني انا في الجوع، c'est un besoin. انا بغيت نسافر c'est un besoin. بغيت نقرا c'est un besoin. بغيت ندخل الفيسبوك ندور نقلب شويه نقرا شنو واقع c'est un besoin. alors c'est un sentiment، احساس بان ناقصني شي حاجه، c'est un sentiment de manque. هاد لو مونك اللي عندي انا واللي عندك انت ما تنبقاوش على البركين وتنشوفوا فيه، تنديروا محاولات على اساس اننا نحيدوا هذاك لو مونك اللي عندنا. هنا باش نقدروا نحيدوا هذاك لو مونك اللي عندنا كيخاصنا واحد الوسيله، واحد الطريقه. الوغ الا جاك الجوع الوسيله هي انك غادي تمشي يا اما تصيب ما تاكل في الكوزينه، يا اما انك تمشي تشري واحد المنتوج اللي غادي تاكلو باش ما يبقاش فيك الجوع. الوغ هذيك الوسيله اللي تندويو عليها c'est-à-dire c'est la façon avec laquelle on peut agir باش نقدروا par laquelle plutôt c'est la façon par laquelle on peut agir باش يمكن لينا حنايا نحيدوا هذاك لو بوزوان. يعني هنا تدوي على لو ديزير. لو ديزير سي كوا؟ هي الطريقه الوسيله اللي غنحيد بها هذاك النقص اللي عندي انايا. الوغ ما بين الوسائل باش نقدر نحيد الجوع يمكن لي نشري تفاحه، يمكن لي نشري ساندويتش، وهنا سي لو ديزير. لو ديزير هي لو فات شنو هي الوسيله اللي غنستعمل باش اننا نحيد لو بوزوان اللي عندي. الوغ اللي كنشوفوا هاد ليكسبريسيون شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان لو ماركتينغ ne crée pas de besoin, il modifie le désir. لان لو بوزوان باغ ناتور راه كاين. بوزوان ماشي حنا اللي درناه، لو بوزوان تخلق معانا، تخلق في الطبيعه. لو بوزوان كاين دون فاسون كي ناتوريل، ولكن العلم التسويق غادي يوريك كيفاش تقدر نتايا ملي غتحس بهذاك النقص اللي عندك غيوريك الوسيله باش تقدر تحيد النقص. والوسيله باش تقدر تحيد النقص هنا فين كيدخلوا لي ماركتير، هنا فين تدخلوا المقاولات، هنا فين تدخلوا لي سبيسياليست كيقول لك بان تيحاولوا يديروا جميع الطرق باش انهم يموديفيو لو ديزير اللي عندك. فلاص ما كنتي انت غتشري تفاحه غادي اورينتيك انايا، غادي ندير لك واحد شويه ديال يعني غندير لك شويه ديال السحور بالعربيه. داك السحور ديالي السحور اللي هو سي با الكوتي بيجوراتيف بيان سور، سي با الكوتي اللي كتعرفوا السحور ديال الشعوذه. السحور مي غادي نحاول نلعب لك على واحد البرودوي اللي فيه واحد لو باكاجينغ زوين، فيه اون بوليتيك دو كومونيكاسيون زوينه، فيه اون بوليتيك دو بري مزيانه، فيه بوليتيك دو ديستريبيسيون غيكون قريب لك ايتو باش نحاول انا نجرك عندي وتشري المنتوج ديالي. الوغ هنايا فين كتدخلوا لي زونتربريز في لا موديفيكاسيون دي ديزير، سيتادير ils vont vous proposer غادي يعطيكم واحد، يقترحوا عليكم واحد لوفر اللي غتخليك انك تشري وتحيد داك الجوع اللي فيك. وهنايا سي تو سامبلومون لا دوموند، اون اساي دو كريي واحد لا دوموند كي كابابل اللي انها قادره على اساس انها تخشي فلوسها في جيبها، في التخشي اللي يديها في جيبها وتخرج واحد الفلوس وتمشي تشري هذاك لو برودوي ديال الشركه. الوغ هنا كنقولوا بان لو ماركتينغ نو كري با لو بوزوان، لو بوزوان اي لا ولكن il modifie
لو ديزير، سيتادير كيبدل لك، كيأثر عليك باش ان تشوف شنو هي الطريقه اللي غتسلك لونتربريز وبيان سور اللي غتسلك لك حتى انت. لان كونط اون بارل دو لا فالور بيرسو، سيتادير سو كو جاتون موا انايا من لو برودوي زائد لو سوربلوس. انا ملي غتجي غتقول لي كاين واحد المنتوج اللي هو بواحد الثمن اكس، غنبغي ناخذه من عندك، ولكن حبذا انك لا قربتيه ليا حتى للدار جبتيه ليا وعطيتيني ان سيغتان كونفور وعطيتيني واحد لا غارونتي معاه وعطيتيني. الوغ هنايا جو شيرش كوا؟ جو شيرش لو سوربلوس، سيتادير كو لا فالور بيرسو اللي كتكون عند لو كونسوماتور كتكون اون فالور اللي كنحاولوا تكون رونطابل بالنسبه للونتربريز وكتخلي الكونسوماتور انه يساتيسفي لو بيزوان ديالو افيك لو ماكسيموم دو كونفور. الوغ الا قلت لكم بان لو ماركتينغ ne crée pas le besoin, il modifie les désirs. عرفوا بان tout simplement le besoin est naturel et là كاين مع الانسان، ولكن لو ماركتينغ غادي يبدل لك الطريقه والوسيله باش يمكن لك انت انك تشري المنتوج ديالك. كان معكم امين نصر الله مباشره في كازا بالفيزا. الله يعاونكم.